شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد وان شاء الله يعجبكم. اليوم اني طلعت الدراجة مالتي شحن من جوا الدرج، لان انا صار لي فترة تاركها. وهاي الدراجة شحن شباب، مثل ما جاي تشوفوها، راح اسوي لها ادامة، والادامة تتكون من التايرات، اسوي ارفع لها الهواء، اغسلها، انظفها، اغسل تايراتها، انفخ تايراتها، اشوف ال stand شبيه مالتها، وهاي اشيك وهاي الجنبز شباب مال الدراجة، مثل ما جاي تشوفوها نازكة مثلكم. باعوا شباب، الدراجة شبيها؟ بيها هذا الطير وهذا التاج وهاي وهاي، مثل ما جاي تشوفون. هيك لازم تجنبز دراجتك حتى تطلع حلوة وجميلة نفسكم. هاي باعوها، هاي شد لها وياه، هاي حتى تقدر تشد عليها الشغلات مالتك. وهاي علامة مرسيدس. تعالوا انا نشوفكم الدراجة شنو ناقصها. وهاي التايرات مالتها، العفو، الاشارات مالتها، وهاي الشاشة. والدراجة تتكون من MP3 وكماشة مال موبايل ام الشفقة. باعوا شباب، استعملوها اهل الدليفري. هاي الدراجة، باعوا شباب ايش قد حلوة. ودراجتي جيل الاول، حجم 16 مو 14. ال 14 هاي نزلت الجديدة شباب. باعوا ايش قد حلوة. اربع بطاريات تتكون، وتتكون من عقل كبير، يعني حجم كبير مو صغير. تعالوا، والبريك مالتها شباب، مثل ما جاي تشوفون بالفيديو اللي انتم راح تباعون عليه، ال disc مالتها كبير. هذا باعوله كبير، ال disc مالتها حيل كبير هيك، يعني تجي الصينية مالته هيك باعوله، ويجي بقفل حيل قوي، يعني ما ينفتح لو ما يدري جنه، لو الف مرة تريد تطقها ما ينفتح، جربتها اني. وهاي الدراجة شباب، ويجي وياها من هناك من الصفحة هاي مال زنجين مالتها، الماكينة ذيك جوا. وهاي الدراجة الحلوة النظيفة. تعالوا اشوفكم العقل مال الدراجة. تعال، هذا العقل باوله شباب، ايش قد كبير وحلو. يجي طوله يجي، ها شوف ايش كبره يجي، ها هذيك تجي صغيرة، هاي كبر العقل، طبعا ما تمشي. هاي الدراجة شباب لا مزروعة ب wire لا هاي. تعالوا انا نشيك التايرات مال الدراجة. تعالوا نشيك التاير الخلفي، الامامي العفو. تراني top. ودراجتي انا جيت تاركها جوا الدرج حوالي 15 يوم، 16 هيك. تعالوا انا نشيك التاير الخلفي. التاير الخلفي ما بيها. تعالوا يلا شباب، نحط هذا يجي. هسه شباب، مثل ما جاي تشوفون بالفيديو، نفخت التاير، التاير حيل ضاغطه كلش top. تعالوا انا للوراء نشوف شنو شادين الدراجة انا. تعال، وهاي الدراجة مثل ما جاي تشوفوها، الجمبزة مالتها الخلفية ايش قد حلوة، شدوا لها انارات خلفية وهذول الشاخات. شغلهم بلا. هاي شغل لك انا، هاي شوف. وما بين شحن. هاي ولا شباب، هاي ما بيها شحن، هاي ما بيها شحن، ما بيها شحن. متروكة صار 15 يوم متروكة جوا الدرج. هاي ولا شباب، هاي قد حلوة نظيفة، هاي 3000 تشتريها، وهاي همين 3، كلش حلوة، يعني تجنبز دراجتك ب20 30 ألف هيك. الخلفيات بس، يعني مو الأماميات. وهاي الدراجة شباب، باعوا لي دبلات ايش قد حلوة، باعوا لي دبلاتها، بعد دبلها شغال. تعالوا الناس اوري شلون جاي ينزل قويت. لين جديدة، جديدة. إيه، جديدة. ما متعوبة الدراجة. ما صار لها سنة، والما يصدق يطب على أول فيديو نشرته. لا عم، الدراجة هذا الموديل خوش نوعية. إيه، الجزء الأول. خوش نوعية، درجة أولى. يعني الشركة ذابة بيها كل تعبها حتى الناس تشتريها. إيه. مو نفس هاي الناس اشترتها بعد هي شلح وعبر. خلف الله على هاي خلتني أسوق دراجة بنزين. وخلف الله على هاي خلتني أسوق هاي. واثنيناتهم كلهم ما أحبهم. وهذول الاثنيناتهم من علمني سياقة عليهن؟ الفضل لأبوي، ثلاثتهم. تعلمنا السياقة عليهن، واشكرك يابا، شكرا. هو انا سويت لك، انا ليش جبت لك دراجة شحن؟ شباب، اي واحد انصح ابنه يجيب لابنه دراجة شحن مثل هاي، ماشي، حتى يتعلم بها سياقة، يقدر وراها يقدر يسوق الدراجة البنزين. بس شباب، ماشي. أخوي، شنو صار؟ وراها يقدر يسوق الدراجة البنزين، من يسوق الدراجة البنزين بعد يقدر يسوق تكتيك، يقدر يسوق سيارة، يقدر كل شيء يسوق. يابا، لازم بالتدريج شوي شوي تعلم ابنك. ايه. شباب، الدراجة الشحن علمتني على سياقة التكتيك وعلى هاي، تدرون شلون؟ لان انا تعلمت على هاي قبل هاي، مو لا. انت اول ما تعلمت على الشحن، تتذكر اول ما اشتريت لك اياها؟ لا، ما اقدر ألوف. لوفة ما تقدر تلوف، ما تعرف لها، وهسه صرت بيها جاكي. انا اسالوف من ويسرى. ماشي؟ ما أقدر أعلم ايه. فيها. النوبة شنو؟ هاي الدراجة البنزين، من سقت الدراجة البنزين حسيت اكو فرق عن الشحن؟ يعني لو ها؟ صرت الفورد ورجعت على هاي راح كل ما تسوق دراجة اكبر ترجع دراجتك القديمة ايش تلقاها؟ يعني هسه ال CB تلقاها R. كأنها ما بايسكل. اي، يعني مثلا هسه تسوق CBR 1000 ها وتصعد بال H2، تقول هاي شنو؟ هاي عجله وهاي ملك. ال H2 ماكو من وراها بس الطياره. صحيح. إيه. شباب، اللي شاهد الفيديوهات نريد من عندكم مشاركة، اشتركوا بالقناة، مو بس تشاهد الفيديو، نريد من عندكم اشتراك بالقناة، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، ماشي، حتى يوصلكم كل شيء جديد ان شاء الله، كل فيديوهات الجديدة. شو تقول حمودي؟ اي شباب، بنوصل 200,000 ونسوي لكم حفله. هاي الدراجة الشحن، حمودي اشرح لهم شلون تسوقها مثلا. شباب، الدراجة الشحن تعرف شنو يعني شنو صعب بيها؟ كل شيء صعب بيها؟ لا. ها؟ لا. يلا اشرح لنا عليها شلون. اولا هي دراجة خفيفه. ايه، مثل البايسكل. وانا حتى هاي الدراجة قد راسي على طارات رجلي اكمشها، بس شوفها. البايسكل الاصفر اكمش على رجلي عادي. هاي الدراجة اشرح لنا عليها والله شلون تسوقها. هيك تدوس بنزين. وين؟ انا امشي بيها كلها تخبيط، ما هيك على كيف. هاي النمر مالتها. اول اوقف، انا اصور المتابعين تشوفون. با شباب، تدرون شلون تحولون ثاني؟ لان اذا حولت هيك قبل ثاني تطفى بيك، مو؟ شو تسوي؟ لا، ما تطفى. هاي ما تطفى، بس تدوس بنزين وتمشي. يلا اشرح اشرح. غير عادي ترى، ما انا اكو gear مع. يلا حمودي علمهم على السياقة، من ساعة كنت تحشش علينا gear عادي وما ادري شنو، كذب عمي. هاي لا تطفى ولا ابد. تفتح switch. تفتح switch اولا، هسه switch، هسه تفتح switch، فتحت switch، تشتغل عندك شاشه، تشتغل هنا مالاتك، تحطه على الاول، على الثاني، انت بكيفك على من على الثالث قبل. على الثالث، انا على الثالث. تدوس بنزين. تدوس بنزين، تمشي. تدوس شحن. تدوس شحن، هو مال بنزين باعتبار. تدوس شحن تمشي. تمشي، تلزم brake. ايه، تلزم brake وتمشي. تلزم brake بهذا، ماشي، مثل البايسكل بس مجرد بيها دوسه. لا اكثر ولا اقل. هي بيها بايدرات. كلش سهله. ولما تريد تلف الفرع، هاي اشاره، هورين، هاي. يعني شباب، اي واحد سايق بايسكل يريد يشتري دراجة شحن، الدراجة الشحن كلش سهلة سياقتها، يعني شو اقول لك، 10 دقائق تصير جاكي بيها. تشتري الدراجة شحن، 10 دقائق تصير جاكي بيها. ماشي شباب، كلش سهلة سياقتها، حلوه، بها MP3، بها light، زين، شوية تسوي لك يعني تغير من البايسكل للكهربائيات. شباب، انا شنو جبتها، اول ما جبتها ما عرفت اسوقها، بعدين طلعت بيها شويه، اخذت كم فرع، صرت جاكي بيها، صعدت اختي وراي، قمت افحط بيها، صح انقلبت بيها قلبتين اول ما جبتها، ها، وتقول له سو ماكو. هسه شنو؟ هسه شو؟ هسه ريشه، كل شيء تتعلم به. إيه، هسه صارت كل شيء عندي سهل. خفيفة. يلا شباب، لا تنسون ال like والاشتراك، اشتركوا بالقناة شباب، اشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا bye bye.